بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. هذه الآيات الأخيرة من سورة الذاريات، وقد مضى أنها سورة مكية وفيها هذه المواعظ العظيمة من الله تبارك وتعالى، وسياقها في بيان عقوبة الرب تبارك وتعالى لمن يكذب برسالاته، بيان هذه العقوبات وأمثلة نماذج ممن أهلكهم الله تبارك وتعالى، وكذلك عناية الرب سبحانه وتعالى ورفقه ورحمته سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين الموحدين. يخبر سبحانه وتعالى في ختام هذه السورة أنه نصب هذه الآيات العظيمة من آيات الخلق أمام خلقه لتكون آيات لهم جل وعلا. قال جل وعلا: والسماء بنيناها بأيد، بناها الله بقوة، وإنا لموسعون فيها سعة لا يعلم مداها إلا الله تبارك وتعالى. والأرض فرشناها للبشر، بمعنى أنها الله تبارك وتعالى مهدها وجعلها بساط واسع تقوم حياة الناس عليه. قال: فنعم الماهدون، نعم من يمهد الأرض على هذا النحو ويجعلها بهذه الانبساط وهذه السهولة. لم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. مهدها الله تبارك وتعالى لحياة الإنسان فوقها، لم يجعلها حفر عميقة أنفاق وقمم شاهقة فيصعب حياة الناس عليها، وإنما بسطها الله تبارك وتعالى هذا البسط العظيم. ومن كل شيء في هذه الأرض خلقنا زوجين، من النبات ومن الحيوان ومن الطير، يعني ذكر وأنثى، لعلكم تذكرون. قدرة الله تبارك وتعالى وسعة علمه وسعة خلقه، وكيف جعل ذكر وأنثى مع هذا التوافق بين الذكر والأنثى لتستمر الحياة ويستمر النسل على هذا النحو، وتكاثر كل شيء بالتكاثر النبات وتكاثر الحيوان. فإذا الخالق الذي خلق هذا إذن وهو الذي ينذركم وهو الذي خلقكم ويحذركم، إذن ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. الفرار إلى مكان الأمن، يفر الإنسان من ما يخاف إلى ما يأمن، والأمن عند الله تبارك وتعالى، لا أمن من المخوف إلا من الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي يؤمن يعني الراجعين إليه والمؤمنين به والخافين ومنهم من كل الشرور، لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، من عقوبته سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه منه من الله الذي هذا خلقه وهذه عظمته وقدرته سبحانه وتعالى، وهذا فعله بأعدائه وفعله بأوليائه سبحانه وتعالى. إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. أكبر جريمة ممكن أن يرتكبها الإنسان هو أن يجعل مع الله إلها آخر اعتقادا
اعتقادا لا تعتقدوا أن مع الله إلها آخر، فليس مع الله إله يستحق العبادة إلا هو سبحانه وتعالى. إني لكم منه نذير مبين. ثم قال جل وعلا مبين أن الذين كذبوا رسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه قد قابلوه بما قابلت الأمم السابقة رسلهم. قال كذلك ما أتى الذين من قبلهم من قبل الذين أرسل فيهم من نبي من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. نفس المقالة التي قيلت للنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك أتواصوا به. يقول الله جل وعلا: هل اجتمعت هؤلاء الكفرة من كل أمة اجتمعوا بعضهم مع بعض وتواصوا بأن يا جماعة إذا جاءكم الرسول قولوا له أنت ساحر أنت مجنون، أتواصوا به؟ سؤال يعني تعجب من حال هؤلاء، كيف اتفقت كلمتهم مع تباعدهم في الزمان؟ وين قوم نوح وين كفار قريش؟ متباعدون في الزمان لكن متفقون في الكلمة. اتفقوا في الكلمة التي يجابه الكلام الذي قيل لنوح عليه السلام هو الذي قيل لمحمد صلى الله عليه وسلم: ساحر أو مجنون. أتواصوا به؟ بل هم قوم طاغون. بل الحق أن هؤلاء قوم طاغون أهل طغيان، عرفوا الحق وعرفوا أن هذا محمد بن عبد الله ورسول الله حقا وصدقا، ولكن لطغيانهم نسبوا إليه ما نسبوا من السحر والجنون. قال جل وعلا: فتول عنهم فما أنت بملوم. تولي تركه، بعد عنهم. وهنا التولي أولا عن عقوبتهم، فإن الله تبارك وتعالى أخبر بأن عقوبتهم إلى الله تبارك وتعالى، وأنه لم يرسل الرسول موكلا بهم ولا هو جبار. قال: وما أنت عليهم بجبار، وأن مهمته إنما هي النذارة والتذكير والبلاغ. فمهمة الرسول بالنسبة للكفار إنما هي البلاغ، وليست عقوبتهم يعني في الدنيا والآخرة جعلها الله تبارك وتعالى للرسول، ولكنها لله تبارك وتعالى. وكذلك مما أمر النبي أن يتولى عنهم أن يتولى عن الاستعجال العذاب، استعجال العذاب لهم، ألا يعني يستعجل لهم، كما في قول الله تبارك وتعالى: ولا تستعجل لهم أي العذاب، بل اترك هذا إلى الله تبارك وتعالى. وقال جل وعلا له: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا. وقال: ذرني والمكذبين أولي النعمة. ذرني، اترك الله تبارك وتعالى هو الذي يعني له عقوبته سبحانه وتعالى. فعقوبة هؤلاء إنما هي على الله تبارك وتعالى وليست إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. فهذا أمر العقوبة جعله الله تبارك وتعالى إليه، وأمر رسوله أن يصبر على هذا. قال: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. كذلك التولي عن يعني محاسبتهم على ما هم عليه، هذا أمر جديد. أما بالنسبة للتولي عن نذاراتهم لم يأمر، بل أمر الله تبارك وتعالى رسوله أن يبلغهم سبحانه وتعالى. قال: فتول عنهم فما أنت بملوم، فإنه قد بلغ وأوصل هؤلاء الكفار رسالة الله تبارك وتعالى، وذلك بعد أن أمر الله تبارك وتعالى قال له: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. وقام النبي صلوات الله وسلامه عليه على جبل الصفا وقال: يوما وصباحاه واجتمع عليه الجميع، وناداهم، نادى قريش خص وعم، عم مثلا بني كعب بن لؤي كلهم، وخص أحيانا كخص بني هاشم، خص العباس بن عبد المطلب، خص صفية عمته، خص فاطمة بنت محمد. قال: اعملوا لا أغني عنكم من الله شيئا، وقال للجميع: إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فالنبي صلى الله عليه وسلم بلغ البلاغ المبين صلوات الله وسلامه عليه، وهذا ما عليه، وهذا الذي على النبي صلوات الله وسلامه عليه أن يبلغ الناس رسالة الله تبارك وتعالى. وأما أن يحملهم على هذه الرسالة فهذا إلى الله تبارك وتعالى. وكذلك أن يدخل الإيمان إلى قلوبهم، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله من يهدي من يشاء.
أو أن يعاقب من يتنكب هذا الطريق، فهذا كذلك إلى الله. فتول عنهم فما أنت بملوم، لا يلومك الله تبارك وتعالى على من ضل منهم، لأن هذا إليهم وهذا إلى الله تبارك وتعالى، ضلالهم على أنفسهم، ولا يصيب النبي من ضلالهم شيء، ولا يحاسب لماذا ضل هؤلاء، لا، هذا إنما هو كل فعلهم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمن. إذن التولي ليس تولي عن تذكيرهم، وإنما التولي عن معاقبتهم، وكذلك عن استعجال العذاب لهم، فهذا إلى الله تبارك وتعالى. لكن ذكر بآيات الله تبارك وتعالى، كما قال له الله تبارك وتعالى إنما أنت مذكر. هذا هو مهمة النبي، مذكر، يعني يذكر الناس بربهم سبحانه وتعالى، بعقوبته، بإنعامه وإفضاله، بما خلقهم الله تبارك وتعالى له، بآياته في هذا الكون، بطريقه الذي يجب أن يسلكوه. يجب أن يذكر الناس بما أمره الله تبارك وتعالى وبما أوحاه إليه. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الذكرى هذه قراءة كلام الله تبارك وتعالى على الناس، وتذكيرهم بالله وبآياته ورسالاته في الأرض وعقوباته وسننه في الخلق والحياة والناس، هاي تنفع المؤمنين، تنفع أهل الإيمان، المؤمنين المصدقين، الذي يرى الدليل والبرهان فيؤمن به ويصدقه، فهذا هو الذي تنفعه الذكرى. كما قال تبارك وتعالى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يخشى الله تبارك وتعالى هو الذي ستفيده الذكرى، وسيأخذ هذه الذكرى، يأخذها على محمل أولا يصدقها، ويأخذها على محمل الجد ويسير بمقتضى هذه الذكرى. أما الغافل الساهي اللاهي المكذب الذي يرى الحق ويعاند ولا يأخذه، فلن تنفعه الذكر. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ثم قال جل وعلا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذا أمر عظيم، هذه آية عظيمة يبين الله تبارك وتعالى فيها غايته من الخلق، وأن الله تبارك وتعالى ما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون، ليعبدوا الله تبارك وتعالى. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الجن هو هذا العالم، وسموا جن لاستتارهم، يعني يسمون جن لاستتارهم لأنهم لا يراهم الله تبارك وتعالى حجب رؤيتهم عن البشر. قال في الله تبارك وتعالى في إبليس إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إن جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. والجن خلقهم الله تبارك وتعالى من مارج من نار كما أخبر سبحانه وتعالى. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. المارج هو المتموج من النار، من هذه النار يعني المشتعلة المتموجة خلق الله تبارك وتعالى منها الجن، وخلق الإنسان من الطين، وقال النبي وخلقت الملائكة من نور. فهؤلاء الجن ومنهم إبليس، هل هو رأسهم كما أن آدم هو أبو البشر، يعني هل هو أبوهم إبليس ومنه تناسلوا، وهو يكون في الجن كموقع آدم من الإنس، آدم هو أبو البشر كلهم بعد ذلك. على كل حال قد أخبر الله تبارك وتعالى بأن إبليس من الجن، كما في قول الله تبارك وتعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو أفتتخذونه وذريته. فأخبر الله أنه من الجن وأنه له ذرية. أفتتخذونه إبليس هذا الذي لم يسجد لآدم كما أمر الله تبارك وتعالى وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فالجن هذا الخلق، وهو منهم مؤمن وكافر،
والإنس هم بني الإنسان والمنسوبين إلى آدم عليه السلام، والذين خلقهم الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض، بدأ خلقهم من طين هذه الأرض كما أخبر الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وقد قص الله تبارك وتعالى لنا بداية هذا الخلق كيف كان من الطين، وكيف أن الله تبارك وتعالى صور آدم بيديه وأمر الملائكة فسجدت له، وأن إبليس امتنع من السجود. كل هذا جاء بالتفصيل. فهذا هو الإنس، بني الإنسان المنسوبين إلى آدم عليه السلام. خلق الله تبارك وتعالى هذا العالم، الجن، وخلق الإنس. ولعل الله تبارك وتعالى لما ذكر الجن أولا وذكر الإنس بعدهم إنما لتسلسل الخلق، لأن هؤلاء خلقوا قبل هذا، الجن مخلوقين قبل خلق الإنسان. قال جل وعلا: إلا ليعبدون، ما خلقهم الله تبارك وتعالى إلا لعبادته، ليعبدوا الله تبارك وتعالى. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله تبارك وتعالى ويرتضيه من الخلق، وكل قد أقامه الله تبارك وتعالى في عبادة، يعني كل مخلوق قامه الله تبارك وتعالى في عبادة من شأنه مما أوحى الله تبارك وتعالى إليه. فعبادة الملائكة قد تكون غير عبادة الجن الإنس من حيث الشرائع، ولكن من حيث العموم العبادة ذل وخضوع، ذل وخضوع. فعبادة الملائكة ذلهم لربهم وخضوعهم له واستجابتهم لأمره وتسبيحهم، الله أخبر أنهم يسبحون الليل والنهار لا يفترون. والعبادة المطلوبة من الجن والإنس هو يعني الإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته فيما أمر والذل له، وأن ينفذوا الأمر الإلهي كما أمرهم الله تبارك وتعالى. ولذلك لما إبليس قيل له أسجد قال لا أسجد، أصبح هنا خارج عن طاعة الله تبارك وتعالى. وآدم أول من خلقه الله تبارك وتعالى كان المفروض أن يطيع الأمر الإلهي سبحانه وتعالى، قيل له لا تأكل من هذه الشجرة، كل من كل أشجار الجنة. فلما عصى الأمر الإلهي كانت هذه معصية، وكان من آثار هذه المعصية نزوله إلى الدنيا. ثم إن الله تبارك وتعالى لما أنزل آدم وأنزل إبليس بعد ذلك أنزلهم إلى الأرض، جعل لهم يعني دين وشريعة ليسلكوه، هذا هو العبادة. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فالعبادة هي السير في هذه الطريق الذي يحبه الله تبارك وتعالى ويرتضيه، فتشمل العبادة كل ما أراده الله تبارك وتعالى من الخلق أن يفعلوا، وهي في افعل ولا تفعل. فأولا أن يصدقوا بما يخبرهم الله تبارك وتعالى به. فالله تبارك وتعالى يخبر عباده بغيوب كثيرة، غيوب كانت قبل أن يوجدوا وغيوب بعد وجودهم. فمن هذه الغيوب أن أخبر الله تبارك وتعالى أخبرنا نحن بني آدم كيف كان خلقنا، ثم لماذا وجدنا في هذه الأرض، ثم ماذا بعد الموت، ثم يخبر الله تبارك وتعالى بغيوب يعني قائمة الآن. الله تبارك وتعالى غيب، يخبرنا سبحانه وتعالى بنفسه بذاته بصفاته بأفعاله سبحانه وتعالى، بمخلوقات عظيمة له، يخبرنا بما عن ملائكته سبحانه وتعالى، يخبرنا عن جنته وعن ناره، عن ما أعد للمتقين، عن ما أعد للغاوين. ثم يخبر الله تبارك وتعالى بنهاية هذا الكون، بأن هذا الكون له نهاية، هذا الوجود هذا له نهاية، وأنه لا بد أن يقوم الناس بعد ذلك في صعيد واحد لرب العالمين سبحانه وتعالى ليحاسبهم على أعمالهم. فتصديق الله تبارك وتعالى فيما يخبر به، وطاعته في كل ما يأمر به. كل ما يأمر الله تبارك وتعالى به داخل في معنى يعني العبادة. كل هذا، لا تأكل هذا، البس هذا، لا تلبس هذا، اشرب هذا، لا تشرب هذا، سير على هذا النحو. هذا حدود حدها الله تبارك وتعالى لأعمال معينة ولأحكام معينة. التزم هذه الحدود كما أمرك الله تبارك وتعالى. ثم هناك صنوف من صنوف التقربات
لا تتقرب بها لأحد إلا إلى الله تبارك وتعالى. الصلاة فيها ركوع، فيها سجود، فيها قيام بين يدي الله تبارك وتعالى، التسبيح، التحميد، الذبح، النذر، الصوم، هذه أعمال طلب الله تبارك وتعالى منا أن تكون له وحده، فهذه من معاني العبادة كذلك، وهو تأليه الرب سبحانه وتعالى بأنواع من الأعمال والأقوال جعلها الله خاصة به سبحانه وتعالى، لا يجوز أن تكون لغيره. هذه العبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يدخل فيها يطيعون، يؤمنون بي، يصدقون يعني خبري، يلتزمون الطريق الذي ألزمهم به، كل هذا داخل في معنى العبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وعبادة المطلوب فيها اللي هي عبادة الاختيار، أن يختاروا هذا وأن يسيروا فيه، وإلا من حيث أنهم عبيد لله تبارك وتعالى بالقهر وعدم الاختيار الجبر، وأنهم مسلمون لله تبارك وتعالى لأنهم عبيد لله تبارك وتعالى، بمعنى أن الله هو ربهم، هو خالقهم، هو رازقهم، هو منشئهم من العدم، هو مسيرهم. نعم، فالخلق جميعا هم عباد لله تبارك وتعالى وعبيد له بالضرورة رغما عنهم، ولكن ليعبدون العبادة الاختيارية، اختاروا هذا ويسيروا في طريق الله تبارك وتعالى. وإلا فكل الخلق الجن والإنس إنما هم عبيد لله تبارك وتعالى. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ما أريد منهم من رزق أنهم ينفعوا الله تبارك وتعالى بأن يرزقوه أي شيء، بل الله خالق كل شيء سبحانه وتعالى، وهو الرزاق الكريم سبحانه وتعالى، وهو غني عن فعل عباده، والعباد لا ينفعون الله تبارك وتعالى بنافع. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعون. فالله فوق نفع عباده سبحانه وتعالى، وهو لا يريد منهم أن يرزقوه بأمر من الأمور، بأن يفعلوا شيء لله ويتفضلوا عن شيء، لأنه الله خالق كل شيء. العباد لا يستطيعون أن يرزقوا أنفسهم، بل الله تبارك وتعالى هو الذي يرزقهم. كل قطرة الماء لا يستطيع العباد أن يخلقوها، حبة أرز واحدة لا يستطيعون أن يخلقوا حبة واحدة ولا قطرة واحدة من الماء، إنما كله هذا خلق الله تبارك وتعالى. ما أريد منهم من رزق، أي رزق، وإنما يريد الله تبارك. العبادة التي يريدها الله إنما هي طاعتهم لربهم وقنوتهم له وتوجههم إليه سبحانه وتعالى وإيمانهم به. أما أن ينفعوه، لا، أن ينفعوه بنافعة وأن يرزق الله تبارك وتعالى رزقا ويهبوه شيئا، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. في حديث الراء بن عازب رضي الله تعالى عنه، هذا حديث القدسي، يبين الله تبارك وتعالى حقيقة الإنسان من هو، وكذلك حقيقة الرب سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. فالعباد لا يستطيعون أن يضروا الله تبارك وتعالى ولا أن ينفعوا الله جل وعلا. يا عبادي في النهاية إنما هي أعمالكم أوفيها لكم في الآخرة، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه.
فقول الله تبارك وتعالى في هذا الحديث القدسي، وهو كلامه سبحانه وتعالى ينقله النبي عن ربه سبحانه وتعالى: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. كيف ينفع العباد ربهم سبحانه وتعالى والحال أن الله خالق كيانهم، وأنهم لا يستطيعون أن يخلقوا ذرة من الخلق؟ لا يمكن. لكل الخلق لو اجتمع أهل السماء والأرض على أن يخلقوا ذرة فإنهم لا يستطيعون، ولا كذلك أن يتصرفوا في ذرة من الخلق دون إذن ومشيئة مولاهم سبحانه وتعالى وربهم جل وعلا. وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق لكل خلق. كل خلق الله تبارك وتعالى الله هو الذي يرزقه، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. على الله لا على غيره سبحانه وتعالى رزقها، رزق هذه الدابة، يهيئ لها الأسباب ويخلق لها ما تطعم به، ما تلبسه، ما تأوي إليه، مسكنها، طريقة حياتها، ما تدافع به عن نفسها، ما تجلب لنفسها به الخير، تدفع عن نفسها بها الضر، طعامها، شرابها. كل دابة، إنسان وغير الإنسان، كله إلى الله تبارك وتعالى. إن الله هو الرزاق ذو القوة، صاحب القوة، المتين، القوي سبحانه وتعالى، المتين. فليس في ذات الله تبارك وتعالى ولا في صفاته ولا في أفعاله ضعف ولا وهن بأي صورة من صور الوهن، بل هو المتين سبحانه وتعالى. انظر قوله: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. إن الله هو الرزاق كل خلقه ذو القوة المتين. ثم قال جل وعلا مهددا: فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابه فلا يستعجلون. فإن تأكيد للذين ظلموا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم ذنوبا أي من العذاب. الذنوب هو الدلو المملوء بالماء، ويطلق هذا دائما على القسمة، ذلك أن أهل البئر الذين يستقون من البئر يقوم يخرج ذنوب له وذنوب لغيره، يعني دلو له مليء ودلو لغيره. فالله يقول إن هؤلاء لهم ذنوب، يعني حصة من العذاب. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم، مثل ما عاقب الله تبارك وتعالى بصورة من صور العذاب أصحابهم السابقين. أصحابهم سماهم الله أصحابهم لأن صحبتهم هي الموافقة في الاعتقاد، الكفر والعناد، وقولهم لكل واحد رسوله إنه ساحر ومجنون. قوم نوح، عاد، ثمود. فالله يخبر بأن هؤلاء لهم ذنوب كذلك مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. أصحابهم هؤلاء الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى فلا يستعجلون، يعني نصيبهم من العذاب حيجيهم، سيأتيهم، كما قال جل وعلا في هؤلاء: يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. وجاءت البطشة الكبرى بهم يوم بدر عين، أنزل الله تبارك وتعالى عقوبته في صناديدهم. الكبراء القوم 70 قتلوا منهم 70 أسروا، فر الباقون بخيبتهم ودمارهم. كان هذه إيقاع العقوبة بهم. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. ثم قال جل وعلا: فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. ويل كلمة تهديد، يهدد الله تبارك وتعالى، والذي يهدد هو الله الذي يملك النفع والضر، كل يعني ضر العباد ونفعهم كله بيده سبحانه وتعالى. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون، يوم القيامة، يوم القيامة الذي يتوعدهم الله تبارك وتعالى فيه بحصول العذاب. وكذلك من يومهم يوم العذاب الذي يعني يأتيهم في الدنيا، فكذلك ويل لهم في هذا، لأن هذه العقوبة المعجلة هي يعني جزء من العقوبة المنتظرة. فويل الذين كفروا من يومهم الذي يوعدون، والذي يتوعدهم بهذا هو الله تبارك وتعالى. بهذا تنتظم هذه السورة
يعني ينتظم آخرها مع أولها، كيف كان في أولها التهديد والوعيد بالعذاب في قول الله تبارك وتعالى إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. يقسم الله عز وجل، بدأ الله ده بالقسم، قال والذاريات ذروة فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع، الجزاء واقع. ثم أقسم سبحانه وتعالى قال والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يوم هم على النار يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون في العذاب. وهنا يقول الله تبارك وتعالى في ختام هذه السورة فويل للذين ظلموا فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. لكن أين القلوب التي يعني تسمع وتعي لكلام الله تبارك وتعالى؟ نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يعي كلامه ويفقه ويعمل به ويتقيه سبحانه وتعالى ويأخذ الطريق إليه. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفر. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.